صباح الخير عليكم، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكون صحه تاعكم مليحه، وان شاء الله تكونوا فوتوا العيد مليح وتكونوا تهنيتوا من هذاك التعب. اليوم حبيباتي رايحه نبارطاجي معكم اليوم الثاني كيفاش قصينا اللحم، كيفاش رتبتها، وكيفاش نديروا حنايا الشاويه الخليع. تبعوا الفيديو من الاخر وما تنساوش ديروا لنا هذيك الجيم تاعكم وتخلوا لنا تعليقاتكم الايجابيه، كل وحده فيكم تخلي لنا اكثر من تعليق هكذا باش تطلع الفيديو تاعنا لاكبر عدد من الناس. ونرحب بكامل المشتركات اللي التحقوا بينا جد، نقول لكم يا اهلين وسهلين، عائلتنا الصغيره تكبر بانضمامكم. اما حبيباتي ومشتركاتي الوفيات نقول لكم ربي يحفظكم ليا وربي يخليكم وربي يطيب عشرتنا يا رب العالمين. نبداو فيديو نهار اليوم على بركه الله. هذا الفيديو لليوم الثاني من العيد. اليوم الثاني بطبيعه الحال يكون فيه قصان اللحم، يكون فيه توجد الخليع، احنا كما تقولوا نتوما ولا كما يقولوا اخرين القديد، احنا جهتنا الشاويه نقولوا الخليع. المهم اما ذا تتخلع، حنا نخلعوا يا البنات الطوابق، حنا نتخلع طباق. كاين لي كوتلات هذو البنات هما يشويوهم ما يديروش القديد. دوكا تختلف العادات والتقاليد من ولايه الى اخرى، كل واحد كيفاش موالف يدير، كل واحد كيفاش يعني تعود. المهم يعني حنا الشاويه لو كان ما نديروش الخليع في العيد والله تبان ما كلينا ما شربنا ما درنا، باسكو الخليع حنا نخبوه للشتا، نديرو به بربوشه تاع الحليب، نديرو به كما نقولوا حنايا بربوشه تاع المرقه، يعني تشوفوا هذيك البنه ما شاء الله. ولذلك اي وحده ولا اي عروسه راهي جايه عند الشاويه تعلمي كيفاش تخلعي، افعل حنا ما ممكن تقن الخليع، باسكو حنا الشاويه مستحيل تروحي عند انسانه شاويه وتلقايها ما ديرش الخليع. الخليع هو حاجه رسميه في العيد. وهاني درت لكم فيديو بالتفصيل كيفاش راهي قاعده تخلع يما. شوفوا الطابق هذا يا البنات ولا كيفاش تقولوا له نتوما، نحات له كامل هذيك اللحم هكذا باش كيما نقولوا كي نتبلوه وكي نديروه ما حاشاكم ما يدورش به الذبان، خاطر كون يدور به الذبان ويلقى فيه اللحم هاشاكم يتعفن، فهمتوا؟ يعني هذيك اللحم كامل حاولت انها تنحيها وتخلي غير شويه، ومن بعد هذيك اللحم حكمت شلختها هكذا يا البنات. يعني انا قاعده نشلخو فيها بالموس بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها هكذا باش نزيدو نديرو حتى هي نديروها خليع ولا قديد، لانه حنا شاويه بزاف نحبوا الخليع. يعني هذه هي الحمد لله يا رب العالمين، اللي ما عيدوش الله غالب، كل وحده واش مقدر لها في هذه الدنيا، بالك شي يرزقك ربي من حيث لا تحتسبين، يعني ماشي شرط اذا ما عندكمش الله غالب. المهم بالنسبه اللي رايحين يقولوا لي درتو وما صدقتوش وما مديتوش من الكبش ولا العيد، حبيت نقول لكم انا هذه الاشياء البنات ما نحبش نبارطاجيهم معكم، هذو تاع مديت ولا درت الخير في فلان ولا كما نقولوا هكذا، يعني ما نحبش انا نحكي هنايا، لانه اي انسان يحب يدير حاجه مليحه في حياته ويحب يتصدق من الافضل يديرها بينه وبين المولى عز وجل، بينه وبين ربه، لانه انا هي الانسانه اللي حنتقابل باعمالي وبوش درت من خير قدام ربي سبحانه، ماكش نتوما اللي حتقابلوا معايا. لذلك ما حبيتش كومونتارات كما هكذا، يعني كل انسان مسؤول عن نفسه، كل انسان يخمم في نفسه. ومثل هذه الاشياء يا البنات يفترض انه نديروها في السر والستر باش ربي سبحانه يتقبلها منا. هذه هي لتفادي هذا النوع من الاسئله. المهم كما راكم تشوفوا الخليع تاعنا راه واجد ولا القديد تاعنا حكمنا ملحناه، يعني لازم الملح مليح مليح هكذا باش تتفادوا انه يخسر لكم ولا حاشاكم كما قلت لكم يديره لكم الذبان. هاي لكم يعني احنا كنا عمرناه بالملح ونزيدوا له الفلفل الاحمر الحار، الفلفل الاحمر السباغ كما نقولوا هكذا باش نهائيا ما يقربولوش. المهم يعني احنا رانا عمرناه من الهيت ولهنا. اللي تحب ثاني تزيد تضيف الفلفل الاسود يجي متبل ويجي في نفس الوقت تحافظي عليه، يعني هذه هي طريقه المحافظه على الخليع نتاعكم ولا القديد تاعكم، يعني ضربه ويجي بنين، وين ما طيبتيه يجي بنين، خير ما ديري له غير الملح وحده. شوفوا يعني حنايا خلعنا والمطر كانت تصب، الحمد لله يا رب العالمين، اللهم ارزقنا غيثا نافعا، يعني الحمد لله كي ربي سبحانه رحمنا برحمته ورزقنا برزقه الواسع. شوفوا هنا ما راهي قاعده تكمل في الخليع نتاعها، ومن جهه اخرى ثانيه اختي راهي قاعده تخلع، يعني كل وحده راهي قاعده لاتيه بالخليع نتاعها. هذه هي البنات الطريقه تاعنا كيفاش نديروا الخليع بالتفصيل الممل هكذا باش اللي ما تعرفش تتعلم، يعني راني نشارك معكم هذا الفيديو ولا هذا النوع من الفيديوهات باش تتعلموا، وان شاء الله برك نكون وصلت لكم الفكره كيفاش نديروا الخليع. حنايا الشاويه نروحوا كملنا قصينا هذيك اللحم
ورتبتها هنايا في الاكياس هذو تاع التجميد. ما كتبتش يعني كل حاجه تاع بصح رتبتهم وشفت عليهم يعني كل حاجه واش راح ندير بها. كاينه اللي راح نرحيها ونديرها فيونداشي، كاينه اللي راح نديرها محمر، كاينه اللي خبيتها للمفور يا البنات، يعني كل حاجه وعندها التخطيط نتاعها. كاينه اللي راح نخبيها كما نقولوا حندير بها دي ساندويتش، يعني كاين بزاف وصفات حنديرهم معكم يا البنات. كل حاجه درتها هكذا. شوفوا انني ما قصيتهاش، قصيتها هكذا طرف صغار ودرتها كي نحب نخدم نحي عندي، نحي ساشي وندير عندي، يعني ندير كما نقولوا واش نحب انا ونقص كيما حبيت انايا. من الافضل البنات اللحم تاعكم تكونجليوه في لي ساشي هذو، لانها هي اللي صحيه خير من لي ساشي العاديين. هذه هي اكياس التجميد راهي تتباع ب 12000 للباكي، يعني يكفيكم ويفيكم. واللي تخاف ما تشفاش رتبوا اللحم تاعكم عفوا وكتبوا، يعني ديروا الوراقي وكتبوا. انا هذاك مع الاول هكذا كنت حندير، ومن بعد وليت قلت لا يعني ندير هكذا خلاص، باسكو كنت بزاف تعبانه ما قدرتش يا البنات. من الاحسن نتوما اذا قدرتوا نظموا كل حاجه بالتفصيل، كل حاجه اكتبوا لها الاسم تاعها لواش حتستعملوها. هذه هي يا البنات. مهم حنا رانا في الحوشيه البنات، يد بيد نتعاونوا كيما نقول لكم دائما، يد وحده ما تصفق. يعني الحمد لله على هذه النعمه. حبيت ندير لكم فيديو عفوي. حنا كل عيد والفنا العام اللي فات فوتنا هنا في الحوشيه البنات، قصينا شويه شوطنا الزلوف وغسلنا كلش هنايا، والكوزينه تاعنا بقات نقيه، يعني غير سيقنا الحوش هذا ما كان. حتى السنه كذا درنا مع البرود الحمد لله، يعني ربي سبحانه اللي رزقنا بهذه النعمه، والحمد لله اللي فات كلش على خير. كما نقولوا حنايا الحمد لله الحمد لله. ربي يرزق كل انسان واش راه متمني. ان شاء الله تكونوا استغليتوا هذه الايام المباركه بحسن الاستغلال يا رب العالمين. شوفوا البنات هاني كملت رتبت اللحم، كل حاجه درتها في بلاصتها الحمد لله. هكذا باش نلقى روحي، وهكذا باش كما نقولوا ما نتخلطش. هاي لكم دوك حنديرها في الثلاجه وخلاص نكون كملت من جهه اللحم. وهنايا كما راكم تشوفوا مع صباح كنا نشرنا هذاك الخليع تاعنا باش يشيح، والحمد لله مع السخانه يعني ليه شاح ما بقاش، ونقصوه ونلموه ونخبوه للعوله نتاع الشتاء ان شاء الله يا رب العالمين، اذا لحقنا واذا كنا من الاحياء. ومن بعد يا البنات خلاص اذا شفنا باللي كما نقولوا زادت السخانه نزيدو نديروا له التيلو، اسني التيلو هكذا باش نتفاداو ما يدورش به الذبان، مع انه رانا درنا كل الاحتياطات وداويناه. هنايا نروحوا للغداء تاع اليوم الثاني. حنا الشاويه نطيبوا البربوشه، يعني كاين بزاف نشوفهم حتى هما عندهم هذه العادات تاع نهار ثاني طيبوا البربوشه. وهاني قلت لكم مرات نختلفوا ومرات نكونوا نفس عادات وتقاليدنا، يعني دوكا على حساب الولايه. هنا يعني كلش كان طابيه البنات. حبيت نخطف لكم هكذا مقتطفات فقط على بالكم مع العيا والتعب، والله ما قدرت نزيد نهز التليفون ونزيد نصور لكم. يعني نوضنا الصباح بكري كنا وجدنا البربوشه هنا راهي تفورت خلاص، درنا لها مغرف تاع السمن ولا الزبده وغطيناها. وهنا من جهه اخرى المرقه تاعها شوفوا الله جات حميمره. يعني نديروا بربوشه كما نقولوا حنايا ستيكرومث بالرقبه يا البنات، ولا كيفاش تقولوا لها نتوما بلهجتكم. يا ابربوش ستيكرومث نشني اشاويين اس دوزيام نتك ابربوش ستيكرومث ما شاء الله. شوفوا شهيتكم كامل في الجنه. هذا هو فيديو نهار اليوم. بقى لي غير نقول لكم في امان الله، تهلاو لي في رواحتكم. مع السلامه حبيبات.